زوجي، شريكتي. شنو يعني شريكتك؟ يعني ضرتي. عمريتك شحطي. والله. رمضان مبارك. اسمعي حبيبتي. الحمد لله بخير. رمضان مبارك. علينا وعليكم. يا الله شلون حلقة حلوة هاي. الحمد لله. من هي الأولى ومن هي الثانية؟ أنا الأولى وهي الثانية. عمري اريد اوقف بالوسط، عادي؟ عادي، okay، تعالي انت من هنا. خليني اليوم، لا، اريد اشوفكم انتم تتناقرون لو لا. لا، الحمد لله. انا متزوج. انت يا مواليد؟ مواليد 97. حمزة تعال، حمزة تعال. انت يا مواليد؟ 97. ومتزوجه اثنين؟ متزوج اثنين. احنا متراضيات؟ يعني اكثر من خوات. شو وقت تزوجت الاولى؟ شو وقت تزوجت الثانية؟ تزوجت الاولى بال 2015. يا يابا صغير. اي، والثانية بشهر ال 12 2023. شنو وجهه نظرك عن الموضوع؟ والله يعني هو زوج على مود الأطفال يعني، فأنا وافقت. يعني انتم ما صار عندكم؟ اي، لا. صح، رزقتوا اطفال؟ صار اي، بس ما يعني بعد ما صار عندكم. صار وما استمر. شنو هو الواجب المنزلي اللي بيناتكم؟ على منو المواعين؟ على منو الفطور؟ على منو؟ اثنين واثنين. شنو الحياة بالزواج الأول وشلونها الحياة بالزواج الثاني؟ والله هو الزواج الاول استقرار، بس يعني انجبرنا يعني على الزواج الثاني. يعني اخذت مرتك الثانية على حب لو زواج تقليدي؟ لا، زواج تقليدي، بس صار الحب يعني بعد الزواج. والاولى؟ الاولى.